داخلين على الشام ونحن على طريق الشام. قديش مبسوطة وقديش مشتاقة لأهل الشام. يلا رح نلتقى عشية مع بعضنا مهرجان ليالي القلعة وبأحلى شام وبأحلى سوريا. وطننا صار قدران يجي عليه هيك ناس، صرنا نحن عايشين بسلام وهن قدرانين يجوا لعنا. نحن من زمان كنا ناطرين حدا يجي لعنا ويجي نعمل هالحفلات الحلوة عنا بالبلد. دايما أنا كانت يعني روحاتي ومجيتي من لبنان على سوريا كان شيء إذا بدكم بعائلتي ببيتي، كان جزء طبيعي من حياتنا. فبدي لكم اشتقت لكم كثير، وانا كثير مبسوطة الليلة انه رح ارجع التقى مع الجمهور الرائع ونغني سوا ونسهر وعن جد نستمتع. ميرسي لكم. وحشاني الدنيا بلدي، عايزه اروح اروح بلدي وافتكر اللي جاي. نحن صورنا بأوائل 2011 مشاهد بالشحرورة بسوريا، فعندي ذكريات كثير، يعني كمان عم هيك بس جيت تذكرت هيك وجعني قلبي. انبسطنا فيها كثير لكارول، وبنتمنى دائما تضل تيجي لعنا هي وغيرها. كثير صارت حفلات عنا حلوة بالبلد وعايشين بسلام وما في أحلى من هيك.